يا ترى ايه اللي يخلي الراجل يتحول لقواد معدوم الشرف؟ هل هو المال اللي بقى الآمر الناهي في الحياة؟ ولا ممكن الشهوة اللي بتجري جوه ابن آدم مجرى الدم؟ ولا ممكن حب التملك والسيطرة؟ ما تدبش عليك، الشغلانة دي فيها لذة رهيبة، انك تبقى مشغل تحت ايدك ستات وبتعاملهم معاملة أسوأ من الحيوانات. يمكن هنا بتعوض الجزء الناقص جواك عليهم، بل وبتحس بنشوة عجيبة وانت بتذل نفوسهم وتكسر كل حاجة جواهم. صدقني لو قلتلك ان كنت بدوس برجلي على وش كل البنات اللي شغالين معايا، وعقابي كان رهيب، لو حكيتلك عنه مش هتصدقه. وده اللي خلاني التوب ملك الشغلانة في المدينة من اولها لاخرها. كنت مشغل تحت ايدي اكتر من 30 بنت، بس كنت مقسمهم لفرز اول وفرز تاني، وزبايني كانوا ناس تقال في البلد. كنت عارف كويس قوي اودي مين لفين، واودي دي امتى والمين. بس للأسف من فترة ظهرت طائفة غريبة، زباين محتاجين بنات عذارى، بنات لسه جديدة في الشغلانة. وده كان طلب صعب جدا، وان فشلت فيه وخسرت زبون هخسر بعد كده، وسهل قوي اقع، وألف سكينة هتترفع عليا لو وقعت. القاعدة الأولى في الشغلانة دي إنك تلبي طلبات الزبون مهما كان. وبدأت أشغل تحت إيدي شوية شباب، وطبعا كنت دقيق أوي في اختيارهم. لازم تكون مميز، جسم رياضي، شكل وسيم، بتعرف تلبس كويس. المهم إنك تعرف تلفت نظر البنات ليك كويس. وبدأت أعرفهم فكرة الشغلانة وإزاي تصطاد الفريسة اللي هتقاوم شوية، بس لو وقعت مرة واحدة وتصورت فيديو هتعيش ذليلة تحت رجليك طول العمر. الخوف من الفضيحة بيخلي الست تنفذ طلبات مستحيلة. وبدأ الشغل. المهمة كانت سهلة، وقع أي بنت، المهم تكون صغيرة في السن، من مركز دروس، من الجامعة، من على السوشيال ميديا. المهم تخلي البنت تثق فيه، ومنها تستدرجها للمكان المتفق عليه. كنت واخد شقة في عمارة فاضية، وكانت بس البنت تطلع الشقة بأي حجة من الولد اللي معاها، عشان يكون في اتنين يعتدوا عليها ويصوروها. وهنا وقعت في شباكك للأبد، لو طلبت منها المستحيل هتنفذه. وانا كنت بطلب منها طلب اسبوع، ساعة واحدة مع زبون مش اكتر. ويا ويل اللي ترفض. ما كانش عندي اي مانع افضحها هي واهلها، فضيحة تدمر حياتهم كلها. واستمر الشغل، وكنت بدي مكافأة كويسة قوي لكل شاب يوقع بنت من بنات. وقد ايه كنت حاسس بالفخر وانا شايف شباب استحالة حد يشك فيهم، مظهر واسلوب وتعامل وهدوء، مثال حي للمثل الشعبي اللي تحسبه موسى يطلع فرعون. حتى انا كنت قادرة اتلون بألف لون. مراتي وبنتي ما كانش عندهم ادنى علم بطبيعة شغلي، ووسط اهلي انا الراجل المحترم الشريف اللي بينزل شغله بالبدلة ويجي بالبدلة. لحد ما في يوم لقيت تليفون بيرن، كان رقم زبون تقيل قوي، وكان الطلب الاصعب. قال لي انه عاوز بنت بعينها، ومش عاوز يستنى اكتر من اسبوع واحد. وكان التحدي. بدأت اعمل تحرياتي عن البنت اللي بعتلي الاكونت الشخصي بتاعها. كانت صورتها حلوة نوعا ما، خليته يبقى نفسه فيها لأقصى درجة. فكرت ان لو كلمت مثلا البنت دي وقلت لها ان خطر تحط صورك وجسمك كله ظاهر في لبس ضيق زي ده، مش هتصدقني وهتسخر مني. للأسف الناس بتكبر في الغلط، وانا كنت الغلط. عرفت انها في كلية آثار، وبعت شابين عشان يستدرجوها في أسرع وقت. والموضوع كان بسيط الأيام دي، البنات بقت سهل قوي إلا قلة قليل، وكأنهم خدوا حبوب الشجاعة ومبقوش يخافوا من حد. وأنا كنت بكسر نزعة الكبرياء دي في كل بنت. شكلها وهي بتبكي وبتتوسل ليا كانت بتسرني جدا. إحساس رهيب وانت بتكسر الست وتخليها مجرد خدامة تحت رجليك. وبالفعل بدأ الشابين يشتغلوا عليها، اللي بعت واتس، واللي كلمها على الفيس، واللي استناها قدام الكلية. بس البنت كانت صعبة. بعد 3 ايام كانت اصلا ما ردتش على حد فيهم. كنت شايط من الغضب. احساس ان البنت تحاول تظهر بطوب المحترمة العفيفة،
بيخليني مولع من الغضب. زودت سعر المكافأة للولدين عشان حد فيهم يوقعها، خروجة واحدة بس أو مقابلة وهنعرف نستدرجها بسهولة. بس عدى كمان 3 أيام وهي متجاهلة كل حاجة. على فكرة إن واحد منهم وقفها وعايز يجي يتقدم لها ما نفعتش معاه، لحد ما قررت أبعت 2 بلطجية يخطفوها، وبالفعل حصل وقدام عينيا اعتدوا عليها وصورنا. وقتها بصت لي في عينيا وقالت ربنا ينتقم منك أشد انتقام. كنت حاسس إحساس رهيب بعد ما انتصرت في المهمة دي. مفيش واحدة ملهاش أي مفتاح حتى لو بالخطف. وبعد أيام جالي تليفون من 3 زباين وكان الطلب عايزين ستات متجوزين. ما استغربتش، نزعة الإنسان القذرة وإنه ينساق ورا شهواته هيحاول يلبيها بكل الأفكار اللي في الدنيا كلها. وبدأ الشباب يشتغلوا شغل جديد، اصطياد أي واحدة بترفع بوست إنها مخنوقة زعلانة، وده معناه إن جوزها مش محتويها أو هي مش عارفة تحترم الراجل اللي معاها. وهنا بقى إحنا نحتوي شاب وسيم هيسمعها كل عفرات الغزل والحب اللي هي محرومة منه، هيحسسها إنها بنت من أول وجديد. والسوشيال ميديا خلت المواضيع دي في قمة السهولة. فضلت مستنى حد منهم يقول إنه وقع واحدة وصورها مثلا، بس مفيش للأسف. الناس مستنية والموضوع مطول معانا. في النهاية كلمني شاب من الشباب وقال لي إنه وقع واحدة متجوزة وصورها كمان. وقتها اتصلت فورا بالزبون عشان أبشره، وقررت استخدم بقى طريقتي عشان اخلي الست دي تخضع ليا للأبد. سألت الشاب وقعتها ازاي عشان نقول لصحابك يلعبوا بنفس الطريقة. قال لي انه حاول معاها بس كانت بتتجاهل الفيس، فقرر يصطاد بنتها وقدر يستدرك البنت ويصورها فعلا، وبعت لها الفيديو للأم وقال لها انه هيفضح البنت لو ما جتش، وجت الأم عشان يصطادها هي كمان. فعلا برافو عليك. سألته على عمر بنتها، قال لي 16 سنة. ياه لسه صغيرة بس هتنفعنا عادي. قابلته في شقة الشغل عشان اخد الفيديو منه واستدرج الأم عشان تروح للزبون في أسرع وقت. خدت الفيديو على فلاش ولقيت نفسي بشغله وانا مبتسم وفرحان جدا. كان عمرو واقف قدام الكاميرا وبيبصلها بشماتة وبيقول عشان رفضت تطوعيني انا بقى هخليهم يعتدوا عليك وهنصور وهتبقي انت وبنتك في ايدينا. وواحدة واحدة بدأت الكاميرا تكشف وش الست دي ونزلت عليا صاعقة من السماء. صدمة عمري ما تخيلتها. كانت مراتي الست المحترمة بنت الناس. وبدأت أشوف الشباب وهم بيهجموا عليها وبيقطعوا هدومها. كنت بئن وبزوم بس محدش فيهم رحمها. شفت مراتي في أصعب وضع ممكن راجل يشوف ست فيه، والأسوأ إنها الوحيدة اللي كنت بحبها وبحترمها. ما كنتش أتخيل في يوم من الأيام إن ده يحصل في أسوأ كوابيسي. في اللحظة دي لقيت عمرو بيقولي وده فيديو تاني لبنتها. ما قدرتش افتح الفيديو واشوف بنت بيحصل فيها زي امها. عينيا احمرت وجسمي كله ولع نار. حسيت اني بتحرق في الجحيم من الغضب، وبدون وعي مني طلعت سلاحي وقتلت ال3 اللي كانوا في الشقة. قتلتهم وانا قلبي مقهور وحاسس بنار بتاكل في روحي من جوه. خرجت اجري من العمارة ورجعت بسرعة على شقتي. ما كنتش عارف ازاي هقدر ابص في عينين مراتي وانا عارف ان 3 اعتدوا عليها من ساعتين بس وقدامي. رجعت بسرعة على شقتي لقيت مراتي قاعدة في الصالة ومنهارة من العياط. بصت لها وانا مشلول ومش قادرة انطق بكلمة واحدة. دخلت الأوضة بنتي وخبطت على الباب بس الباب كان مقفول. خبطت بقوة بس محدش فتح. في الوقت ده مراتي انتبهت وجت تخبط معايا. حاولت مرة و2 لحد ما كسرت الباب وصرخت مراتي صرخة مرعبة لما شفنا بنتنا قطع شرايينها والدم مغرق السرير كله. بنتي اللي اعتدوا عليها الصبح ما قدرتش تستحمل اللي حصل لها، فقررت تنهي حياتها بايديها
وقبل ما استوعب اللي حصل شفت المشهد بالبطيء. مراتي بتجري ناحية البلكونة ونطت منها وهي بتصرخ صرخة رهيبة، ووقعت من البلكونة ووقعت أنا على الأرض حاسس إني في دوامة، كابوس مخيف، الرؤية بتتهز وعقل مشوش، حاسس برغبة كبيرة أوي في الموت، عايز ألحق مراتي وبنتي في حياتهم الجديدة. بس قبل ما أقرر الجيران اقتحموا الشقة لما شافوا جسم بنتي بيقع من البلكونة، واتملت الشقة بالناس اللي طلبوا السلام من ربنا لما شافوا جثة بنت المنتحر. وقعت أنا في ظلام مخيف. لما قتلت ال3 شباب في الشقة ونزلت أجري، الناس طلعت الشقة لأنهم سمعوا صوت الرصاص ولقوا ال3 جثث قدامهم. وطبعا الحكومة جت، ولما وراجعوا الكاميرات المراقبة لقوني نزلت من العمارة في نفس التوقيت، ولقوا في الشقة كاميرا تصوير ولابتوب مليان فيديوهات لبنات كتير وستات. وميزة الشقة ان ازاز الشبابيك كان عازل غير وجودها في الدور العالي، فكانت صرخات البنات ما بتوصلش او بيتم تهديدهم بالسلاح. اما صوت الرصاص هو اللي وصل، وتم تحديد الجاني اللي هو انا. وتيجي الشرطة عشان تفاجأ الشرطة تاني لان شقتي حصل فيها حالتين انتحار، وقعت من طولي. طبعا اعترفت بكل حاجة، ما انا كده متهم بقتل 3 اشخاص غير اللابتوب اللي كانت في فيديوهات انا ظاهر فيها. وانتشر الموضوع وبقت القضية قضية رأي عام، وعرفت ان خلاص بيني وبين حبل المشنقة ايام. انا اللي شفت بنتي ومراتي وهما انتهك عرضهم، وشفتهم وهما بينتحروا، وانا اللي اتحكم عليا بالموت، والقريب قوي هشوف حبل المشنقة بعينيا. الجزاء من جنس العمل، وكما تدان. افعل يا ابن آدم ما شئت، فكما تدان ولو بعد حين. وبكده خلصت حكايتنا النهاردة. يا ريت ما تنسوش اللايك والشير للفيديو وللقناة كلها، ولو مش مشتركين ما تنسوش تشتركوا وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل حكاياتي. بشكر كل اللي وصل معايا في الفيديو لحد هنا، وبشكر كل الناس اللي بتدعم القناة ومش بتبخل بالدعم. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.